كلمة بتقوليها لأكتر شخص جرحك وهو أو هي بيعرفوا نفسهم؟ شوفي، أنا إني انجرح صعب، بس انجرح ردة فعلي بتكون جدا سيئة. يعني ما بقدر سامح على جرح، ما بقدر ارجع اذا حدا جرحني ارجع اطلع فيه، صعب. ما بقدر جامل على حساب مشاعري ومبادئي وكرامتي. طب اللي جرحك حدا كتير يعني عن جد كنت كتير بتعزيه بتحبيه بيعني لك وجرحك، واليوم إذا شفتيه أو مش إذا شفتيه رسالة بتصاله ما حيشوفني. العقاب لإله إنه ولا لإلها إنه يومي اختفت. يعني إنك أنت ترجعي شخص يكون في علاقة، في حب، في صداقة، في تفاهم، فجأة ترجعي هيدا الشخص غريب، هيدي هو هيدا عقاب كبير. سو ما عندك رسالة؟ ما في رسالة، ما بيستاهلوا الرسالة. حتى الكلام هيك، الإنسان إذا اللي عارف حاله عم يغلط وعم يضله يغلط وعارف حاله عم يغلط وما عم بيصلح غلطه، شو بدك تحكي معه؟ خلص هو مقتنع باللي عم يعمله.